Le quiz. شبيك تضحك الساعة؟ coach تلبية. شكون؟ باهي، شكون احسن لاعب تونسي توا وجدي؟ وجدي الساحل. متواضع. واضح. بالحق احسن لاعب في تونس توا وجدي الساحل. باهي خويا، شكون احسن لاعب في تاريخ تونس؟ شو مش نعطيك؟ 10 points صعيبة، علاش؟ اللي خاطر اليوم انت على الاقل. اش قلت على شكون انا؟ ما كنت تتفرج، انا قلت لك قبل. انت علاش؟ شو نقول لك؟ نتعداو. نتعداو تراجع. باهي، شكون اقرب لاعب ليك؟ اقرب لاعب؟ تونس؟ لا في تونس؟ هم قدامك. يسمي لي واحد. عزيز الشتيوي وغاية بيفن مثلا. باهي، شكون المدافع هكا تقرا له حساب يخوفك شوي؟ خوفني حد، خوفني كان ربي. حتى مدافع. حتى مدافع. ديما هكا الولاد. لا بالحق، معناتها كوارجي يقول لك خاف من واحد، هتلاقي من لاعبي تنعدي normal. شكون احسن مدرب دربت عنده؟ مدرب؟ ترينيت عنده؟ لا سعيد الدريدي. خاطر يطلب فيك؟ لا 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 جينا. شكون المدرب عنده فضل عليك؟ شكون؟ مدرب عنده فضل عليك انت. معناتها فضل. معناتها عاونك، دزك، ساهم في تكوينك حاجة. والله برشا معناتها des entraîneurs وقفوا معايا برشا. باش نسميك على entraîneur راني في l'Étoile، هي اسمه سامي المسول. وقف معايا. قداش اول salaire خذيتها؟ 500. قداش؟ 500 دينار. واخر salaire؟ كان حاجة اخرى. ماتش قعدت في بالك ما تنساش. ماتش قعدت في بالي. تحكيو في الطرفه توا، احكيو فيها بالفيسبوك ولا حاجة وبعد تنسقوا فيها وبعد احكيو هنا. مازال ما صارتليش معناتها. فماش حتى ماتش قعدت في بالك؟ لا لا. باهي، بونتو فماش قعدت في بالك؟ بونتو شاب رجعني الروح شوي. بونتو مزيان سجلته. شاب ما مركيش برشا. كيفاش ما مركيش برشا، ما مركيش برشا. حتى في ال jeunes معناها ولا حاجة. ليه؟ هذاك هو الشاب، هو ذاك الشاب مخدوم. فما بونتو تروح بنزرت كنت مع l'Étoile coup franc وقتها الجمهور هد علي وكل شيء يقعد في مخي. علاش هد عليك؟ ما خاطر صارت مشكلة قبل فهمت، وقتها ماركيت ومشيت لهم انا عملت لهم هكا شيء provocation معناها. يصعب فرحان بها؟ نقول بها ماركيت. باهي، فما شي بونتو تمنيت لو كان انت سجلته؟ تمنيت سجلت بونتو تاع زيدان في la Ligue des Champions demi-volée ليفركوزن. شكون اقوى public لعب ضده؟ لعب ضده؟ ال Club. ضده لعب ضد ال Club. وقتها؟ كنت في l'Étoile. اي مو senior، لعبت senior. اي حتى في ال junior في ال Espoirs. فما public في الجمهور يجي في ال parc. باهي، شكون اقرب جمعية ليك في تونس بعد ال Club؟ جمعية تتعاطف معاها هكا. تتعاطف معناتها تسامباتيزي معاها. معناتها l'Étoile، خاطر نعرف عباد معناتها في l'Étoile وكل شيء، donc مش نقول لك l'Étoile. شنو هي حاجة فيك ما تعجبكش؟ حاجة فيك تعجبنيش؟ سلولات هذا شنو من نعرف. لا فيك انت قول لي معاك. نسال اني جاي كل شيء باهي. اي فما شكون يقول لك nerveux، فما شكون يقول لك عاش حل. لا انا مش nerveux ولا لا. Cool. Cool صحيح. شكون احسن لاعب في العالم؟ كريستيانو رونالدو. احسن مدرب في العالم؟ مدرب entraîneur. مدرب يعجبني مورينيو انا. شكون؟ مورينيو. باهي. Donc كانت هذه ال quiz.